السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بإذن الله تعالى نتعلم رسم الجليد. منظر بسيط، عناصر سهلة بسيطة ولكن أجواء رائعة إن شاء الله تعجبكم. ده المنظر اللي هنرسمه النهاردة. الأول بشكل سريع كده بنخطط المنظر كما تعودنا. طبعا ده طريق على مرتفع جليدي، والطريق طبعا أثر الأقدام في الجليد. ده اللي هنرسمه النهاردة مع بعض ونشوف بنطلع التفاصيل دي ازاي، مع بعض الشجر على اليمين وشجرة على الشمال. وده كل المنظر اللي معانا النهاردة. بنستخدم الظلال باللون اللون السماوي الرصاصي اللي معانا ده بدرجته. بنعمل بعض الظلال في الجليد نفسه وبعض الظلال ظلال الأشياء زي الشجرة اللي على اليمين دي. وطبعا الظلال في الطريق اللي فيه أثر الأقدام، والثلج أصبح بشكل عشوائي وهمجي، هكذا أثر الأقدام والسير. النهاردة احنا بنشتغل بألوان زيت، ولذلك الدمج في الألوان الزيت سهل. حطينا بعض الظلال في السماء كلها غيوم ملبدة، هكذا حطينا ظلال وبدأنا نفرد الظلال دي مع بعضها. طبعا حطينا ظلال في بعض الأماكن، ظهر الظلال بشكل قوي شوية، وفي الأماكن التانية اتوزعت الظلال، فكانت السماء بشكل سريع كما رأينا. وهنا أيضا نوزع الظلال في هذا المرتفع الجليدي، كي بعد ذلك تظهر الأضواء عندما نضع الأضواء، ونقترب الكاميرا جدا وإحنا بنضع الأضواء، فتظهر يعني تمويجات الثلوج بشكل رائع. الطريق اللي معانا مكان السير وأثر الأقدام تركت حروف في الطريق. الحروف دي مرتفعة، كل الحروف المرتفعة هتاخد إضاءة من ناحية الشمال. ليه؟ لأن مصدر الإضاءة من الشمال، فكل الظلال على اليمين وكل الإضاءات في الأجزاء اللي هي ناحية الشمال. هكذا بدأنا نعمل الحروف المضيئة اللي هي في مواجهة الضوء، في استقبال الضوء اللي هو جاي من على الشمال. حتى في الحروف هذه هكذا كما نرى الحروف المواجهة للضوء بتاخد إضاءة. وحتى الارتفاعات الخفيفة اللي على الطريق هنا وهنا واخدة برضو الإضاءة من أعلى قمة في هذه الارتفاعات. أما العشوائية اللي في الطريق مكان سير الأقدام دي، طبعا شكلت كتل، وإن كانت كتل صغيرة ولكن كل كتلة بتاخد إضاءة من أعلاها. كل كتلة على حدة بهذا الشكل الذي نراه بتاخد إضاءة من أعلاها. ولكن طبعا الأجزاء اللي في الظل طبعا في الطريق في بعض الأماكن انخفضت، فكانت مظللة وهي منخفضة، فبتاخد إضاءة ولكن إضاءة مناسبة مش إضاءة عالية. أما الكتل اللي ارتفعت احنا ملاحظين ده تماما في الكتلة الوسطانية دي مرتفعة، فخدت إضاءة عالية جدا من الشمال، حيث أنها مقابلة ومواجهة لمصدر الضوء. ويعني لو تلاحظ كل الحروف واخدة إضاءة منين؟ من ناحية الإضاءة اللي هي مواجهة الأجزاء الحروف المواجهة للإضاءة خدت إضاءة. ننتقل بعد ذلك للشجرة. هندي لون مبدئي
اللون الظل الغامق، وبعد كده هنتدرج عليه بالألوان الفاتحة، كلها ألوان الرصاصي الموف. كل درجات المنظر اللي معانا بهذه الدرجات: الرصاصي والموف والسماوي، وطبعا مع الضوء والظل. لاحظ معايا هذه الأشجار كيف ترسم. بنبدأ بالظلال وبعد ذلك بالأضواء على كل كتلة وكل غصن من أغصان الشجرة. بندي إضاءة وبنخلي أعلى إضاءة في أعلى قمة في كل كتلة. وهنا بنزود الظل شوية في المتخللات بين الأغصان في الأماكن العميقة. في الجزئية اليمين دي هناخد مجموعة من الأشجار هنبدأها، وبنفس الخطوات اللي عملنا بيها الشجرة اللي على الشمال دي. كتلة الشجر من تحت مش بنهتم بيها إلى حد ما، ولكن الأطراف بنبدأ نهتم بيها، اللي هي الأطراف المتباينة. بنهتم بيها لأنها هي اللي بتشكل الملامح الحقيقية للشجرة. طبعا احنا شغالين بألوان الزيت. ألوان الزيت بتغيب على ما تجف شوية، فبنتنقل بين العناصر وبعضها. هنرجع للشجر التاني ده تاني نضع عليه إضاءة، ولكن بعد ما يعني يجف قليل. أما الشجرة اللي على الشمال خلاص بننهيها بالإيه، بالإضاءة العالية اللي احنا بنضعها دي. الطريق بعض الملامح في الحروف، حروف طبعا متكسرة بشكل عشوائي هكذا، وبينا طبعا هذه الملامح بالظل والضوء. هي فلسفة واحدة، الظل والضوء بيهم بنبين أي تفاصيل. ونرجع مرة تانية للأشجار اللي احنا أسسنا لها باللون الغامق. نبدأ ندي الأضواء، أضواء طبعا الجليد على الأوراق وأغصانها، علشان يعني ننهي رحلة النهاردة بهذه الضربات. يا رب نكون استمتعنا بهذه الرحلة القصيرة وهذا المنظر البسيط واستفدنا. وفي الختام دعواتي للجميع بالسعادة والتوفيق والنجاح، اللهم آمين.
وعلى أمل اللقاء بكم وجو جديد من أجواء المناظر ومعلومات جديدة وتفاصيل جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.